أعطيت اللهم أعز برهانه وشرف بنيانه وأبلغ حجته وبين سبيلته اللهم وتقبل شفاعته في أمته واستعملنا على سنته وتوفنا على ملته واحشرنا في سورته وتحت لوائه واجعلنا من رفقائه وأوردنا حوضه واسقنا بكأسه وانفعنا بمحبته اللهم ثبتنا على معتقدات أهل السنة والجماعة وأمتنا في سورته واحشرنا معه يا رب العالمين اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت وتباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام اللهم إنا نعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ونعوذ بك أن نكون زورا أو نخشى فجورا أو نكون بك مغرورا ونعوذ بك من شماتة الأعداء وعداء الداء وخيبة الرجاء وزوال النعمة وفجاءة النقمة اللهم أيد الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر أهل فلسطين واخذل أعداءهم وأعداءنا وأعداء الدين اللهم انصر من نصر دين حبيبك الأكرم صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين حبيبك الأعظم صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم ونفوض أمورنا إليك يا حنان يا منان يا كثير المعروف والإحسان يا دائم النعم يا أرحم الراحمين آمين بحرمة طه وياسين صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك